ايش يعني عمليه تبادل معلومات بين مرسل ومستقبل. لما تيجي قابل ريان السلام عليكم، هذه الان عمليه اتصال، انا مرسل كنت ارسلت له معلومه، وصلت المعلومه له، هذه عمليه اتصال. طبعا لما نبغى نتعمق شويه في فرق بين عمليه الاتصال والتواصل. عمليه الاتصال هي ارسال المعلومه، عمليه التواصل اللي هي العمليه كامله اللي هو بيرد علي، ولكن بنعبر عنها كلها كلمه اتصال. هذا لما اقول له السلام عليكم قال لي عليكم السلام، هذه الان عمليه اتصال بيني وبينه. راحت انا مرسل ارسلت رساله وصلت له فهمها ورجع بتغذيه راجعه لي وقال عليك ليش نسوي في دوره؟ نسوي في دوره عشان ننتهي الكلام اللي بنقوله. شفتوا الموضوع البسيط هذا؟ ايش اللي حصل؟ انا ارسلت رساله بطريقه معينه بكود معين بتشفير معين في عقلي، هو استقبلها وارسلتها له ووصلت له وهو فهمها واستقبلها وترجمها وفسرها بطريقته وبعدين رد علي. هذا انا اقول السلام عليكم وعليكم السلام. طب لو الموضوع نقاش او حوار نفس الاجراء نفس الطريقه. بنشوف الحين احنا ليش نختلف لما نتواصل معه. هنا قاعده مهمه جدا، كل ما زادت المسافه بين الاتصال المقصود اللي انت مرسل تبغى توصله، الرساله اللي انت تبغى توصلها، والاتصال المفهوم اللي استقبله المستقبل وعرفه، كل ما زاد الاختلاف. وهنا يكون الاتصال رديء او هذا الاتصال سيء. انا اقول لك السلام عليكم بطريقه معينه، او اقول لك تعليمات بطريقه معينه، اقول لك مثلا تعميم يقول الركاب على الرحلات الدوليه الوزن المسموح 50 كيلو. طب هو على كل الرحلات الدوليه ولا على بعض الرحلات الدوليه؟ كل ما زادت المسافه هنا بين الاتصال المفهوم او المقصود اللي يقصد صاحب الرساله وايش تفهم انت كموظف او كشخص، كل ما صار الاختلاف اكثر. انا بعطيك تعليمات الان اقصد بها شيء ما تفهمها انت بالشكل الصحيح، تروح تكتب حاجه ثانيه، صح؟ نكتب شيء ثاني غير اللي انا قلته. ليه؟ لانه اللي انا قلته ما هو اللي انت فهمته. بنفس الطريقه احنا نختلف لما نيجي نتحاور في اي موضوع. ما تلاحظوا في بعض المواضيع يقول يا اخي بعد ما يكون نص ساعه وهم يسووا مشكله وبعدين اغلب يا اخي والله ايوه قول لي كذا من اول، قول لي كذا يا اخي ايوه كذا صح. زين؟ ليه؟ لانه كان في مسافه في البدايه بين الاتصال المقصود والاتصال المفهوم. قبل ما اقول لكم ليش تصير ابغى اشرح لكم حاجه وبعدها راح نفهم هذه ليش تصير المسافه اللي بين الاتصال المقصود والاتصال المفهوم. ابى اتكلم هنا عن جذور الشخص. اول حاجه في شيء اسمه الطفل الداخلي. الانسان اول ما يولد يجي وعنده مهارتين بس، مهاره البكاء ومهاره التغذيه، كيف يتغذى كيف يرضع. هذه المهارتين بس اللي يجي بيها، وبعد كذا يبدا يتكون عنده المهارات والعادات الثانيه. فمن جذور الشخصيه الطفل الداخلي. الطفل الداخلي هذا العالم كله حقه، كل شيء له، ما حد ينافسه فيه، يتصرف بغريزته، انفعالي. لما يبغى حاجه يبكي. الطفل لما يبغى يجوع ايش يسوي؟ يبكي. لما يجي الولد يبغى حاجه وما تعطيه ايش يسوي؟ ويصرخ ويكسر ويزعل، صح؟ هذه شخصيه الطفل
الداخلي اللي موجودة في داخلنا، اللي من يوم احنا صغار تكونت هذه الشخصية. شخصية انفعالية، تتحرك، تفكر بالعقل العاطفي، تركز على اللي هي تبغاه بغض النظر عن اللي حولها. أهم شيء هي تاخذ اللي تبغاه. يزعل الناس كلهم ما في مشكلة، بس هو ياخذ اللي هو يبغاه. إذا ما أعطيته يبكي ويصيح ويعصب ويكسر. هذه شخصية الطفل الداخلي موجودة في داخلنا. نيجي للشخصية الثانية اللي شخصية العاقل الداخلي، اللي بدأ يحلل الأمور ويفكر ويوزن ويعرف متى يتكلم ومتى يسكت، ويعرف لما يتناقش معه كيف يتناقش معه. بعدين في شخصية ثالثة من جذور الشخصية اللي هي الشخصية الحكيم الداخلي أو الأب الداخلي، لما نتكلم معه دائما تحصله ينصح ويوجه. الطفل الداخلي هذه شخصية عند كل شخص فينا. الفرق إنه في ناس انتقلت من الطفل إلى العاقل، وفي ناس كبر وصار طفل بشنب. كيف طفل بشنب؟ أنا عصبي، يسوي الأشياء اللي كان يسويها هو طفل بس بشكل ثاني. هو طفل لما يبغى رضاعة يبكي. الآن لما كبر ويبغى حاجة ما صار يبكي، صار يزعل ويعصب ويصرخ. ليش؟ تعود هو طفل إنه لما يبغى وقت الوجبة يجي وأخروها عليه، وقت الرضاعة جاء وأخروه عليه يبكي ويصرخ بصوت عالي، فصاروا يعطوه الغذاء. فصار طريقة الطلب كيف؟ البكاء والصراخ والصياح. يكبر شوية يجي يطلب الحاجة ما يعطوه إياها. بابا أبغى البقالة ما في، بابا أبغى السوبر ماركت ما في. يبكي، يقوم أبوه يوديه. يدخل السوبر ماركت يبغى اللعبة الفلانية، أبوه يقول له لا، يقوم يبكي ويصرخ وراء أبوه. فأبوه عشان لا يخرج قدام الناس يشتري له إياها. صار تعود إنه لما يبغى شيء يبكي. يدخل المدرسة مع زملاء ما يعرف يتفاهم معهم، عشان ياخذ أي شيء من أي واحد يصرخ أنا عصبي. اللي كمان يكمل الموضوع هذا إنه في البيت انتبهوا فلان عصبي بعدوا عنه، الولد هذا عصبي وهو فرحان. هم يقولوا عليه عصبي وهو فرحان، حتى انه لما يطلع الشارع يبغى يقول للناس يا ناس انتبهوا مني ترى انا عصبي، ترى ما تعرفوني لما اعصب انا. ولو قالوا له انت مجنون هذا خلاص هذا وصل مجنون. ولدنا هذا مجنون، انتبهوا منه، مجنون ما يفكر على ان هذه بالنسبه له حاجه كويسه مره. فيطلع للناس ويكبر وهو باقي الولد العصبي. يكبر في السن ولكن العقل باقي هو عقل الطفل. فلما تشوف شخص في قمة العصبية اعرف انه في ذاك الوقت هو طفل بشنب. بس ليه؟ لانه قاعد يتصرف بالمشاعر ما يتصرف بالمنطق. يتصرف في ذاك الموقف بمشاعره ما يتصرف بمنطقه. زي الطفل او الطفل ذاك الوقت هو اللي خرج. الطفل العصبي اللي تعود كل شيء ياخذه بالصوت، لانه هو عاجز انه ياخذ حاجه بالتفكير وبالمنطق، فيبدا ياخذها بايه؟ بالصوت والصراخ والصياح والعصبيه. هو تعود انه دائما ينقال عليه عصبي، يشوف انه كلمه عصبي شيء جيد، فيبدا يتعامل من هذا الطريقه. ففي ناس ينتقل الطفل الداخلي من البدايه ولد والشخصيه هذه موجوده. في ناس ينتقل يصير عاقل وبعد كده يصير الحكيم. وفي ناس يعيش حياته كلها نفس الطفل
تعرفوا ناس كثير اكيد مر عليك بهذا السلوك. لو تكلمه كلمه لو يتكلم معك مع اي شيء، لو تختلف معه وجهه النظر يقوم يصارخ ويصيح الا هو وجهه نظره. طفل، نفس الطفل هذاك اللي كان يصرخ عشان ياخذ اللعبه او ياخذ الحلاوه، نفسه هو. فبكل بساطه لما نشوف اثنين قاعدين معصبين على بعض او صارخوا على بعض، هم اثنين اطفال مع بعض. لما يجيك شخص على الكاونتر او يجيك شخص في منصه الخدمه ويتكلم معك وهو يصارخ ومعصب، ابغاك تتخيل بذيك اللحظه انه هو طفل بشنب وانت عاقل. فالمفروض انت دائما الكبير هو اللي يتحكم في الموقف. الرسول صلى الله عليه وسلم ايش يقول؟ ليس الشديد بايه؟ بالصرع، انما الشديد الذي يملك نفسه عند الغضب. اذا فعلا الانسان الشديد، الانسان القوي هو اللي يقدر يتحكم في اعصابه، اما الانسان الضعيف هو اللي يخلي الظروف تتحكم فيه ويظهر الطفل في المواقف. فابغى من اليوم اي واحد يقول لك انا عصبي تتخيل انه هو طفل. اللي يقولوا اللي فيكم الان، ابغى كل شخص يتخيل نفسه كل ما قلت بتقول نفسك انك انت عصبي، انت ما انت عصبي، انت طفل. لانه الطفل هو اللي ظهر في الموقف حق العصبيه. الطفل هو اللي يعرف الانفعال، العاقل هو اللي يعرف كيف يتصرف ويوزن الامور. شايفين؟ نفسه هو هذا اللي يظهر، هذا اللي يجيك ويصرخ، هذا اللي لما جاء كسر عليه واحد فك الطاقه وقاعد يسلسب ويلحق ويبغى يضاربه، هذا اللي لما يجي المحل يقول له اعطيني الحاجه الفلانيه يقول له ما في مخلص، ليش مخلص؟ ويصرخ وتجيب لي غصب عنه. نفس الطريقه اللي كان يطلب بها الاشياء وهو طفل، الحلاوه، اللعبه. بس عيب انه يبكي لما يكبر، هو نفسه انه يبكي قدامك. بس لا تغيرت، يعني بدل البكاء يرفع صوته ويصرخ. بدل ما كان يكسر اللي في البيت القزاز ولا يكسر كاسه ولا، ويمكن تعرفوا في اطفال في البيوت احيانا اهاليهم يشجعوهم على السلوك الخطا. ولدي هذا عصبي، ليش اعطوه يروح يكسر حاجه؟ لما يكبر بصير بدل ما يكسر قزازه ولا يكسر كاسه يكسر راس واحد، يضارب مع واحد. الحين نقول لك تعمل. طيب الان عرفنا انه هذا من جذور الشخصيه الطفل الداخلي، الطفل بالمشاعر. هذا لازم تحاول. اول حاجه ما ينفع انك تتكلم من كل شخص في قمه العصبيه، ما ينفع تتكلم معاه في قمه البرود. جاي شخص معصب، وعلى فكره لما يجيك واحد في قمه الثوران والعصبيه ما ينفع تتعامل معاه في قمه البرود، لانك تسوي حاجه ثانيه، تسوي مصيبه اكبر. انت قاعد تزيده عصبيه، انت قاعد تعبيه. يعني انا اعصب معك؟ لا استنى، انا بقول لك اعصب معاه، اقول لك انت لما تتعامل معاه في قمه الهدوء انت ايش تسوي فيه؟ انت تشحنه زياده. زي واحد مليان وانت تتكلم عنه. انت الحين تخيل انت جاي في قمه العصبيه وعندك يا اخي انت شركه تكون فيها، انا لي خدمه ما اعطيته اياه، وهذا يطالع فيك كذا بكل برود يقول لي طيب، وانت تصرخ وهو قاعد يتكلم معك كيف يكون موضوع؟ وكل ما هدي زياده كل ما اشتعلت انت زياده. صح؟ كيف اتعامل معه في قمة عصبيته أول حاجة لازم تتطابق مع حركته. إذا كان واقف توقف. خلي بالك أنت وياه مسافة أكيد عشان بعيد عن البوكس كذا. إذا كان معصب وفعلا في قمة النرفزة، إذا كان واقف توقف. خلي بالك أنت وياه مسافة. وحتى لو يكون في حاجز بينك أنت وياه يكون أفضل. إذا كانت نبرة صوته عالية تتكلم بنفس نبرة الصوت مع اختلاف الكلمات. هو قاعد يتكلم معايا يصارخ يقول انتوا فيكم وفيكم، وانا بنفس نبرة الصوت
اقول له انا ابغى اخدمك، كيف اقدر اخدمك؟ انا مستعد اساعدك، انا متقدر الوضع اللي انت فيه، انا حاسس انه انت زعلان وتعبان، بس بنفس النبره حقت الصوت، وابدا انزل النبره حقت الصوت حقتي شويه شويه، هو ينزل معايا الين اوصل انا وياه ان نبدا نتكلم باسلوب نركز على الموضوع. يعني وهو فاير ما ينفع اقول له يا اخي فكر بالمنطق، ما هو ذاك الوقت وقت منطق، حتى انه في بعض الناس يتصرف بطريقه خاطئه، لما يكون واحد في قمه الانفعال يجي يقول له يا اخي قل لا اله الا الله، قل لا اله الا الله، استغفر الله العظيم، هذاك في الاصل، وهذا مو من حقه، ولكن الشيطان في ذاك الوقت يكون يتملكه، لان الشيطان في ذاك الوقت الرسول صلى الله عليه وسلم يقول؟ يقول انه في ثوره الغضب الشيطان يتملك الانسان ويجري منه مجرى الدم حتى يدللها انه تشوف الاوداج حقته كيف تنتفخ، لان الشيطان قاعد يجري فيه. ففي هذاك الوقت ما ينفع يقول له صل على النبي، صل على النبي، ممكن تخرج منه كلمه ما هي كويسه. فلما يكون الانسان في قمه النرفزه لا تتعامل معاه بالمنطق، ولا تقول له خليك منطقي ولا نفكر مع بعض، ما ينفع. اول حاجه تقابله اذا كان واقف توقف، اذا كان جالس تجلس، تتكلم معاه بنفس التون، نفس نبره الصوت، ولكن تغير في الكلمات، كلمات احتواء. كيف الطفل لما كان يجي لامه وابوه يبكي انجرح مثلا او تعور او واحد ضربه، يجي يبكي بصوت عالي، صح؟ لو امه ولا ابوه تجاهلوه او قالوا له سلامات ما يكفي، صح؟ يدور هو على كلمه او يدور على تفاعل من الطرف الثاني اللي يقابله. هذا الان جاني نرفز، بدا يتكلم معايا، اوقف، اذا هو واقف يكون بيني انا وياه مسافه، يكون في حاجز، وبعد كذا اتكلم بنفس نبره الصوت، اغير في الكلمات باني انا احسسه اول حاجه انا شاعر فيك، انا حاسس في الموقف اللي انت فيه، انا ابغى اساعدك، انا ابغى اخدمك، وابدا انزل بالنبره حقت الصوت مع استخدام الكلمات اللي انا متعاطف معاك، انا قاعد اشعر فيك، انا اشاطرك الهم اللي انت فيه، كيف نقدر نحل الموضوع؟ انت وهو قاعد يهدى بيبدا ينتقل من العقل الانفعالي او العقل العاطفي الى العقل التحليلي. لما تبدا تقول له بدا يهدى الصوت وبدات تهدى النبره، اذا كان واقف في عندك كرسي تقول ايش رايك نجلس؟ لو بدا يجلس وبدا يغير الحركه حقته معناته العصبيه حقته او الانفعال حقه بدا ينزل. هنا وهو ينزل الانفعال اقدر اقول له كيف نقدر نوصل الحل، كيف اقدر اخدمك. هنا هو يبدا يفكر فعلا في النتيجه، ومن هنا لما نركز كلنا على النتيجه نقدر نوصل للحل. بس لما يكون هو في قمه الانفعال وانا في قمه البروده انا اولع زياده. حتى هذه استراتيجيه معروفه انه انت اذا تبغى تفجر الشخص اللي امامك، اذا كان في قمه العصبيه تتكلم بقمه الحدود، وكل ما يليك اكثر كل ما فجرته اكثر، الين ممكن تطلعه عن طول، الين ممكن تطلعه عن طول. لكن ولو قابلته بنفس العصبيه بتصيروا اثنين عيال مع بعض، اثنين اطفال، والاطفال لما يصرخوا على بعض ممكن كل واحد يد واحد ثاني. اذا ما ينفع اقابله بنفس الانفعال حقه، اكون انفعالي، لا انا اللي قاعد اتحكم في الموقف، قلنا الاكثر مرونه اكثر تحكم، انت مسؤول عن استجابتك الداخليه، انا اللي ابى اقوده، فعشان اقوده لازم ابدا معاه بنفس نبرته، غير الكلمات، احسه اني متعاطف معاه واني بشعر معاه بالشعور اللي هو فيه، وابدا شويه شويه اغير توجهه من التركيز على المشكله او التركيز على السلوك او السلوك، يعني ابدا اركز انه انا وياه نركز على الحل، وين الحل اللي احنا نبغى نوصل له. اعطيكم قاعده بسيطه يمكن تصير بين الزملاء ولكن بين الازواج بتصير اكثر، اللي متزوج بيعرف الموضوع هذا. يقول لك غالبا المشاكل الزوجيه اول 3 إلى 5 دقائق يتكلموا عن المشكله، بعد هذا الوقت كله اللي بعده
يتكلموا عن طريقة الحوار. انت ليش تتكلمي معايا كذا؟ انت ليش تتكلم معايا كذا؟ انت ليش ترفعي صوتك؟ انت ليش ترفع صوتك؟ وراحت المشكلة، وراح التركيز على المشكلة، وبدأوا يتكلموا على الأسلوب أو السلوك. لما نتعلم مهارات الاتصال لا بنبدأ نركز على السلوك، نركز على المقصد أو القصد أو النتيجة، ونبعد السلوك، ما نركز على السلوك. فأبغاكم تفهموا هذه، وأبغاكم انتم دائما تتخيلوها حق الجذور الشخصية. من الأشياء اللي تساعدك أحيانا في المواقف اللي أنت تقدر تتصرف، إنه أنت تحاول إنه تخلي الموقف بالنسبة لك موقف مضحك، عشان ما تتنرفز، عشان ما توصل، لا عشان ما يرضى الطفل. لا يعني قد ما تقدر إنه أنت تكون منطقي وتحليلي، قد ما تقدر تاخذ الطرف الثاني. أول ما تصير انفعالي خلاص تدخل أنت وياه نفس الشيء. فمن الأشياء اللي معينة أبغاك لما بعد كذا من اليوم أي واحد قدامك يعصب تخيلوا طفل بشنب، عشان تنفصل عن الحالة الانفعالية اللي أنت فيها، عشان ما تصير منفعل معه. لو ركزت في شيء ثاني غير سلوكه، بدل ما أنت مركز في سلوكه هو كيف قاعد يصارخ، تذكرت إنه هو طفل بشنب، تبدأ تنفصل عن الموقف. لما تنفصل عن الموقف تقدر تفكر. طالما أنت وسط الموقف ما تقدر تفكر. إذا كان قاعدة فيها تواتر مرة هذه حيولد هو عليه بأسلوبه، كل مرة حتى وحيولد حيجين بالعصبية. طيب ايش الحل؟ كيف أثر فيها أساس إنه هو أول حاجة وراء كل سلوك قصد إيجابي. أنت لو من البداية ركزت على القصد الإيجابي اللي هو يبغاه، ما كان بيجي كل مرة بنفس الطريقة. يعني أعطيك على سبيل المثال، واحد يصرخ على زوجته وكل مرة يصرخ عليها. ليش يصرخ؟ تعرف ليه؟ من الأشياء اللي يصرخ عشانها هو يبغى يفرض احترامه، وهي ما تعطي الاحترام. يبغى يوريها انه هو شخصية. هي لو من البداية تعاملت معاه على انه شخصية، او فهمت انه هو هذا القصد الايجابي حقه من رفعة الصوت، ما راح يرفع صوته. نفس الطريقة الشخص اللي امامك مديرك مثلا، احتمال يحس منك بعدم الاحترام، وعشان كذا هو مضطر انه يرفع صوته كل مرة. زميلك نفس الطريقة اللي انت وياه قاعدين تسووا، انت واحد مثلا من زملائك دائما بيرفع صوته ويصارخ كذا، توقف مع التحدث. لو جيت بحثت في الموضوع، احتمال هو دائما يحس منك عدم الاحترام، هو ما عنده سلوك ثاني، هو طفل، والطفل دائما يتصرف بالانفعال، فما عنده طريقة انه يوريك انه هو قدك الا رفعة الصوت. فركز على المقصد، لا تشوف السلوك من برا، شوف ايش المقصد من وراء السلوك هذا.